نبيل ما دمنا هي السيرة وانفتحت على ايمانويل ماكرون في قراءة الصورة عاد. نعم. فما حاجة مهمة، ماكرون قال سيعود كما أنت ذكرت في التصريح يوم الأحد لمشاهدة المباراة لمتابعة الدور النهائي كما حدث منذ 4 سنوات. نعم. وكانت صورة شهيرة تحت الأمطار. نعم. عند استلام اللقب. صحيح. وهو معاهم وقت اللي صورة الفيفا كانت على العشب في المان كورونت وهو معاهم تحت المطر، وهذيك أكسبتها يعني نقاط مهمة. المعلومة شنية؟ هو باش يكون في جهة، والرئيس الارجنتيني البرتو فرنانديز اللي خذا على ماكري مؤخرا سيكون موجود اكيد. البرتو فرنانديز وجه لوجه مع ماكرون، وحوار الرؤساء عادي جدا في اهم يعني محطه كرويه في العالم. لكن المعلومه السيد ماكرون في 2017 سي بوهلال انتخب لولايه اولى رئيس لفرنسا 2017 بعام بعد سنه مباشره او اقل من انتخابه. احرز واستفاد من لقب فرنسا في روسيا. فالو طيب كل واحد يحللها كما يحب. رئيس يدوب يعني يدخل للقصر، منتخب بلاده تفوز بكاس العالم وما يليه من استقبال في الشانزليزيه وبعد في الإليزيه استقبال شهير. افريل اللي فات، لانه تقريبا من حر ماكرون انه سنه الانتخاب تتزامن مع سنه المونديال، حبيت نتاكد منها ومعلومه ثابته. في افريل تم انتخابه لولايه اخرى، وبعد اشهر يلقى روحه يلعب نهائي ياخذ كاس العالم مع امكانيه رفع لقب ثاني. وكما قال خيرات معناها دو كوب دي موند ماكرون، نتمنى له ذلك لما لا. لكن فما ناس في فرنسا مشهورين، كابتن عادل في السياسه الفرنسيه، جنرال دوغول، جيسكار ديستان، ميتيران، تكملوا ولاياتهم وعهدتهم مع فرنسا وما عملوش فينال نتاع اوروبا، مش هزوا كاس عالم. لا جاك شيراك اللي حضر كاس عالم. لا حضر كاس عالم. حكيت على الاسماء اللي قبل. لا قلت ميتيران انا. اوكي. ميتيران خذا كاس اوروبا 84. انا قلت جيسكار ديستان، بومبيدو. هي الثوره الكرويه الفرنسيه بدات مع جاك شيراك. معك مشروع 94. الثوره اللي صارت على مستوى الشبان وعلى مستوى مراكز التكوين، ولليوم قاعده يعني تجني في الثمار نتاعها يعني.